بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة جايب لكم عربية جديدة هنتكلم فيها، وهي الجيتور اكس 90 بلس موديل 2024. العربية دي هنشوف ايه هي مواصفاتها سريعا، وايه هي السعر اللي بتنزل بيه في السعودية عشان نعرف ايه هي امكانياتها. طبعا في بداية، لو انت اول مرة تشوفنا ما تنساش الاشتراك في القناة ولايك سريع عن الفيديو. يلا بينا عشان ما اغيبش عليكم. في بداية طبعا العربية هنتكلم عليها في موديل 2024، وهي من العربيات الصيني اللي موجودة، وتعتبر تصنيفها من العربيات الاس يو في متوسطة الحجم اللي هي الميد سايز. طبعا 5 ابواب. ولو جينا اتكلمنا في الموتور اللي بتنزل بيه في السعودية، فهو مختلف تماما عن الموتور اللي بتنزل بيه في مصر، عشان الناس اللي بتبقى بتسأل المقارنات. الموتور اللي بينزل في السعودية 2000 سي سي. الموتور اللي بينزل في مصر موتور تيربو 1600 سي سي. وعلى فكرة هو طبعا ال 2000 سي سي كمان تيربو اللي في السعودية، فهتلاقيه بيطلع قوة كبيرة جدا. يعني المحرك اللي بتنزل بيه في السعودية السيارة دي 254 حصان. متصورين القوة؟ 254 حصان. طب هيقول لي واحد كده، طب هو القوة اللي بيقدر يطلعها المحرك اللي موجود في مصر اللي هو 1600 سي سي ده كام يعني؟ هقول لك لا، اقل طبعا. بتطلع 197 حصان. فانت عندك ال 2000 سي سي التربو بيطلع في السعودية 254 حصان، والعزم 390 نيوتن متر. طبعا العزم ده هو القوة اللي ممكن تقول اللي هي بتروح للعجلات بتاعتك، اللي بتقدر تدي عزم للسيارة ان هي تقدر تتحرك وتمشي. طيب لو جينا شفنا معدل استهلاك المحروقات زي ما احنا بنسميها كده، او البنزين في مصر، هتلاقي ان العربية دي المفروض ان لكل لتر يقدر يمشيها 7.3 كيلو متر. ده طبعا يعتبر رقم عشان كبير، عشان المحرك الكبير. يعني لو جينا شفنا كده مثلا هتلاقي ان بتستهلك 13.7 لتر لكل 100 كيلو متر. طبعا الرقم ده هيقل في مصر لان المحرك اقل في مصر. يعني هتلاقيه في مصر رقم اقل لان طبعا حجم المحرك اقل، وبالتالي هيستهلك محروقات اقل. في نفس الوقت السيارة دي بتاخد وقت انا شايفه جميل جدا في التسارع. يعني بتاخد 8 ثواني ونص عشان تقدر تتحرك من وهي واقفة وتوصل بيها لسرعة 100 كيلو متر في الساعة. كل الكلام ده طبعا في السعودية، واقصى سرعة ليها 200 كيلو متر في الساعة. برضو شايفه رقم كبير. طبعا السرعة خطر، ما تجروش يا جماعة، السرعة خطر. السيارة طبعا 7 مقاعد. السعر اللي بتنزل بيه في السعودية كام؟ العربية دي لو جينا شوفنا سعرها في السعودية جديدة 2024، عاملة في رينج متوسط ما بين 119 ألف ل 120 ألف ريال سعودي للمحرك 2000 سي سي طبعا. أما طبعا لو جينا شفناها في مصر، أنا معرفش هتهمكم سعر مصر ولا لأ، بس ممكن يكون حد من السادة المصريين